صح الشعب هو السيد وما نولوش اللور هاد المرة. C'est bon، فرنسا ما تعاودش تدخل هاد الارض هادي، parce que هاد الارض سخاو هادو بالشهادة. حنا ولاد العربي بن مهيدي، هكذا يفهموها يديروها في راسهم مليح. ما كاش ولاد الحركة هنا، وماذا بينا تعطونا السعيد ناكلوا الكبده تاعو، خاطش ماشي جزائري ما ناكلوش، نمدوها للكلب هو ويحيى ياكلهم الكلب ان شاء الله. اللي قال علينا جوع الكلب يتبعك، هكذا حنا ماناش كلاب، انت هو الكلب، انت اللي بعت بلادك على جال الدراهم، اخرتها قبر، وان شاء الله ما يصحلكش في الجزائر، خاطر الجزائر طاهرة مدفونين فيها الشهداء، ما يندفنش فيها كلب كيما انت. العصابة اللي درتو فينا اللي ما دارتوش فرنسا، تحاولوا تعاودوا ترجعوا.